كيقبقب، ما كيعجبنيش. كون لقيت ندير له شي حاجة باش ما يقبقبش، غير هو رطب ومريح باش كنلبسو. وكيجي مع علي شويه، كيجي مع سميتو. فين حبسات الطوموبيل هذيك؟ السلام عليكم الحباب الغاليين، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير باتمام الصحة والعافية ان شاء الله، وما ناقصكم حتى شي خير. ايوا اش غادي نقول لكم الحباب ديالي؟ ايوا غبرت على اليوتيوب غبرة كبيرة نيت، وغبرت غبرت غبرت صافي. سبحان الله العظيم، ملي كيكون الانسان صافي ما عندوش الخاطر واحد الحاجة صافي. والله العظيم الا شحال من مره كنجي نمونطي الفيديو وحتى كنوصل فيه، كنبدا فيه ونعاود نخليه ونمشي لشغلي. ما نكذبش عليكم، تقالوا يديا عليه، ما عرفتش علاش تقالوا يديا. ولكن ماشي ما عرفتش علاش، راني عرفت علاش، لان ما كيكونش التفاعل صافي بنادم كي يتقالوا يديه. ايوا المهم غادي نبدا معكم الفيديو الحباب ديالي، ونكملوا الفيديو اللي كنا بديناه نتاع يوم الميلاد ديالي. وسمحوا لي على التعطال والتاخير اللي تاخرت بزاف. المهم بزاف بزاف تاخرت. هنا راه جينا نغسلوا الطوموبيل انا ووفاء، لان عندي هنايا هذا النهار ديالي، هذا النهار احسن نهار عندي مع بنتي ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي تبقاو معنا وتشوفوا شنو دارت لي، المفاجات اللي دارت لي في هذا يوم الميلاد ديالي. برعاتني بزاف، الله يرضي عليها، برعاتني، دارت لي شي مفاجات كاع اللي ما كانوش في البال، والله ما كانوا في الحسبان. اي والله يحفظها ليا ويحفظ لكم بنياتكم ويحفظ لكم وليداتكم ويسخر لينا فيهم يا ربي وينبتهم نباتا حسنا. قالت لي ماما غادي نديك لهاد lavage اللي كنغسل فيها الطوموبيل. قالت لي واحد السيد، قالت لي قد بابا، قالت لي وليني اش غنقول لك افريقي، قالت لي كيشوفني وكيفرح، قالت لي كيبقى يضرب لي ال pare-brise بالماء وكيغسلني مزيان الطوموبيل وكيقول داك اللي القدام تهلا فيها. ها هو هذا، شفتوه؟ ايوا عرفتو شنو قال له؟ واش اختك هادي؟ قالت له راه ماما. قال لها ماما كتشبه لك، قالها بزاف، قالها كتشبه لك بزاف. قال لها ها انتم شوفوا مسكين هو راه كيقابل المسجد فابور. راه حنا كان كيعاود لينا فاش كمل الغسل داكشي كيعاود لينا، قال كيقابل المسجد فابور. قال لك في الليل وهذا حتى الفجر، بالنهار كيخدم وبالليل كيقابل، زعما هكا كيقابل من المغرب حتى العشاء والفجر كيقابل المسجد. اللي كان كيعاود الوفاء قال لها فابور، قال لها كان متطوع كما كنقولوا حنا متطوع. ايوا الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. باقيين الناس مزيانين في الحياه، وما نكذبش عليكم في الدنيا مازال الخير في الدنيا. وعزيزه عليه وفاء، كيشوفها بقى يضحك مسكين، كيشوفها بقى يضحك، كيقول لها ملي كنشوف كنفرح. كان راجل كبير ماشي شي واحد صغير زعما، راكم شفتوه. ايوا وهنا جلس كيهضر معانا انا وياها، قتلنا بالضحك، والله الا قتلنا بالضحك انا وياها. المهم كان كيهضر، ما بغيتش نخلي الصوت ديالو لان ماشي بالعلم ديالو باش نحطو في اليوتيوب، لا. ولكن التصوير كان شافني كنصور، عارفني بينها وكيعاود لنا مسكين. يلا بقاو معايا المهم تشوفوا المفاجات اللي دارت لي بنتي الحبيبه، ومنهم واحد المفاجاة اللي خلاتني بكيت بالفرحه ما نكذبش عليكم. والفيديو كان طويل ديك النوبة وما ما تكملتش معكم الفيديو. دابا غادي ان شاء الله نكمل معكم المفاجاة اللي دارت بنتي، وان شاء الله الرحمن الرحيم تعجبكم. وكنتمنى توريو هذا الفيديو لوليداتكم وبنياتكم باش حتى هما ما ينساوش الفضل نتاع الوالدين ونتاع والدين الوالدين، واخا تكونوا ما حضروش ليهم. المهم واخا تكونوا ما حضروش ليهم يديروا حاجة مزيانه معاهم ولو بالدعاء ولو يدعيو معاهم بالخير. ايوا المهم ها وفاء كتغسل الطوموبيل، عزيز عليها تغسل طوموبيلتها، كتهلا فيها. كنقول لها بنتي راه شتا كطيح تكرفس لك الطوموبيل، كتقول لي لا غير خليني انا كيعجبني نغسلها ونقيها وعزيزه عليا. عرفتي كتقول لك راه ما نقدرش نبدل طوموبيلتي، عزيزه عليها بزاف. ايوا قلت لها الحمد لله، راه نيت اصلا الطوموبيل مسكينه مقاتله، هذه مقاتله مسكينه، ضربت معانا حتى لاسبانيا، ضربت معانا حتى لفرنسا، تبارك الله كضرب الطرقان كضرب الطرقان. ايوا المهم هاد lavage زوينة زوينة بزاف، وكيتعاملوا كيعطوك ال Gutschein ملي كتغسل عندهم كيعطوك Gutschein. كتجي شي بعض المرات، شي مرة مع 6 كتغسلها فابور الا كنتي client ديالهم، وكيغسلوها لك مزيان من برا ومن الداخل كتغسلها انت من الداخل. كاينين les machines برا دابا، المهم تشوفوا من بعد وغادي تشوفوا كيفاش كتغسل. وكنقيوها حنايا بيدينا من برا وكنمسحوها من داك الماء باش ما تصديش، لان دائما الطوموبيل من تغسلوها مسحوا باش ما يتصدالكمش هذا الحديد ديالها هي والماكينة الصابون، غير بعدوهم، والثلاجه وداكشي الحديد بعدوهم من الماء منين تديروا مسحوا. علاش؟ لان الشتا واخا ملي كطيح الشتا ماشي بحال ملي كتغسلوها راه كيقدر يدخل الماء لداك الداخل. ايوا هذا ما كاين الحباب ديالي، بقاو معايا وما تمشيو فين. مفاجاة خلاتني كنبكي. شوف راه اليوم يوم الميلاد ديالي، هادشي كله ما كيهمنيش، الله يعطيهم الخير ويعطيهم الرضايه، ولكن قداش ما همتني هاد المفاجاة اللي دارت لي. حفرات بير لامي الله يرحمها صدقه جارية، وجاني الدموع وجاتني البكيه وجاتني البكيه وجاتني الفرحة يا خويا. شوف مسكينه وفاء شنو دارت حبيبتي، شوف كبيده ديالي، شوف بنا حفرات لامي بير في سبيل الله، الله يجعلو لها صدقه جارية يا ربي. غنشجعوا الناس باش تبقى دير غير الخير، ما تبقاش دير الشر. بسم الله. حنشربوا الماء المفضل ديال امي. جبت لك انا، جبت لك اكلها بوحدها. علاش؟ فكري فيها. علاش؟ حيت هما باش تاكل الحلوة. حيت ما تسمعوش هذيك. ماما مسكينه بنيتي. بابا ما امزح معك، يعني بابا ملي تقول له اصلا يدير ما يفهمش هادشي هو. طخ يفهم زعما. زوينة من تحت، من فوق اللي فيها داك المسكين ما عجبنيش. قلت لك باباك من نهار جيت كنبغي نعطي الصدقة وكيقول لي هذوك راهم مافيا وهادي وهادي، كنقول لي انا شوف الصدقة عطيها حتى الكافر بالله، نوالي الله عطيها الكافر بالله. عاد ولا فين ما ندوزو شوف شي واحد كيبقى يدير في داك البسطاح، هو كيبقى يحسب داك الصرف. والله العظيم هاك الكاس كنتي كيبدا يحسب داك الصرف. كنقول له انا اجي لهنا، راه لهنا ما تحسبش، غير ديرها هز وعطي باش اليد اللي عطاتها اليد اليمنى ما تشوفهاش اليد اليسرى واش كيقول لي. المهم فيفو انت راكي فيفو، امي انت راكي امي، امي راكي امي، كتقول لي امي انت راكي امي، امي راكي امي، انت راكي امي، امي قلت لك والله العظيم. على فكرة اللي بغى يدير صدقه جارية لولادو ولا لوالديه ولا لشي حد عزيز عليه ولا المهم لراسو او يخليها صدقه جارية، وفاء راها غادي يصيفطوا لها كلشي بالدليل وبالفيديوهات وبكلشي. راهما واش قالك دابا هما بادين فيه ولا عاد غادي يبداو ولا شنو؟ شوفي بديت دابا انا منين دابا باقي في الاخر ديال شهر 12 ولا 1 في شهر 1 غادي يكونوا صيفطوا لي فيديوهات، يكونوا بداو في الحفير، يكونوا سالاو، يكونوا سالاو دابا بداو تبارك الله. اللهم يا ربي وصلها داكشي باش انا درت دغيا لهاد الاوسط. اللهم يا ربي وصلها لهاد الجنة والرحمة. قلت لك نعطيك واحد الحاجة باش تشوفيها، ال cadeau ديالك كتشوفيها ولكن مازال ما سالات، ما كتبتيش. ولا ما طاحتليش في البال انا. يا انت بقيتي علي قلت لك ماما يا لهبيله انا ما كاين. كنقول انا ذكية ما ذكياش. عرفتي شنو؟ ولكن انت ذكية في هاد الحاجة تخبي عمرك. ياك ما كتقلبي على شي حاجة ما تلقاي والو. لا انا عارفه داكشي اللي كتخبع ما شاء الله. شنو خبعتي بنيتي؟ قال لك شي ما عرفتيه. فاش خبعت هذا السلطانه الطابليت لا ما لقاتوش. ولكن حسين قال لك تخبع، شنو ما شفتيه؟ عرفتي شنو قال لك؟ كيعرف يخبع. عرفتي شنو طرا؟ ملي جاب هاد ال cadeau قلت له فين تخبع، واش درو في ماريو؟ قال لي نعم كلع. تحت لك هو عنده غير الكيله. واش كان تما؟ عرفتي لان داك الكيله راه catastrophe عامر بزاف. قلت لك انت شي عفريت اللي تحت مسخوط. العفريت راه هو حسين النيس، اش غادي يقضي فيه العفريت؟ عرفتي شنو؟ ملي قال لي الكيله تفرشخت بالضحك، قلت له انت اكثر من امي. عارفك انت ما تعرفيش الكيله. انا انا كنتخنق ملي كنهبط. دري كتمسخوط. ربي الحنين. من عاد سلطانه ما كانتش معنا، نعسات مسكينه عندها المدرسة. ايوا حتى فيفو مسكين عويناتها ضياقوا داروها بالنعاس. انا ب4 فايقه، 4 الصباح. من 4 الصباح. شحال في الساعة؟ تكون الجوج. وي انا عندي وحده. قريبه الجوج، هي 1:17. صافي المهم الى هنا غادي نختموا هذا الفيديو، وما سخيتش نختم هذا الفيديو، ما سخيتش لان واحد الفرحة جاتني ما ربي اللي عالم بها، لان ما نكذبش عليكم الوالدين عندي راهم الله في المرتبة الاولى، والوالدين ووليداتي. الوالدين وصانا عليهم الله سبحانه وتعالى، وكنحس بهم لان انا ام وما ننساش وليداتي كما ما نسيتش ولدي الله يرحمه. ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله ندير لولدي ان شاء الله، نحفر له ان شاء الله بير. كنت نديرها له انا، ما كرهتش انا في المغرب نحفر له بير، ما كرهتش في المغرب نحفر له بير، ولكن ما نكذبش عليكم المغرب تيديروها كاين النصابه بزاف. داكشي علاش خصني نمشي برجلي ونشوف الناس اللي محتاجين بير، اللي محتاجين الماء، ولا ان شاء الله الرحمن الرحيم. لا الماء بير، كاين الناس اللي كيسقيو الماء مساكن من بعيد لبعيد. من بعيد كيجيبوا الماء مساكن. الناس اللي يكونوا بصح متقين الله. خصني نمشي انا ونقلب عليهم بيدي، نقلب عليهم بيدي وندير الرخصة ونحفر البير ونخلص اللي غادي. مش الرخصه. مقدمين دوك مساخيط الوالدين. شنو غادي يديروا مقدمين؟ يقول لك راه الفلوس انا نحفروا لهم، ما يمكنش. غادي يقول لك رشوه. علاش الرشوه؟ الرشوة حتى في الصدقة جاريه. مقدمين. وهادشي علاش كيخليو الناس كيمشيو يديروا صدقه جارية في بلدان اخرى. علاش الواحد حنا كنقولوا بلادنا اولى. عرفتي علاش؟ واحد الواحد تيكون طماع وما تيفكرش في الاخرى، عمرو ما يزيدو القدام. ما يزيدوش. انا نقول لك علاش هادو بغيتي تشري ديري مشروع في المغرب ما يخليوك، بغيتي ديري صدقه جارية في المغرب ما يخليوك. وهكا كيصدق بنادم كيمشي يديرها في بلادات اخرين ماشي بلادو. والمهم الله يجعلها لك في ميزان الحسنات وفاء، وفرحتيني بزاف، الله يفرحك ويجعل حتى انت وليداتك ان شاء الله يفرحوك. الله يرزقك الزوج الصالح والوليدات الصالحين. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك ويعطيك حتى يغنيك. هادشي اللي نطلبو من الله تعالى، ويصلح وليداتنا كاملة ووليدات الامة الاسلامية، يبداو يفكروا دائما في الحاجة اللي هي positive، دائما الحاجة الزوينة. ما حطيتش الشمع كله. زوينين هاد الشميعات، هاد اللون اللي جبت. ما حطيتهمش كله. عرفتي حمقني هاد الثوب وهاد الوريضات، هادشي زوين. درت لك extra. دابا نبقاو انا وياك سهرانين واقيلا الليل كامل هنا. شي باقي له. زوينين، شوفوا على لوين فن فيهم. غزيولين في الحقيقة. نقول لك هذا اللون، هذا اللون هذا، هذا اللون بحال امي. اش غنقول لك؟ اميره زوين extra، احسن من دوك اللوان الاخرين. يا طبعا داك الحمار وداك ما تحجري عندي حاجة تفتح لك. attirer. وعلاش درتها الزرق؟ شوف الكتابة ديال ديك الكتابة ديال البئر، الماء يعني الماء. فكرتي مزيان تبارك الله عليك. والماء زرق. وهذا الراية هذه نتاع بنغلاديش. si بنغلاديش. بنغلاديش. شوفي فاق، واخا دابا ما فاق. عاد فاق واقيلا حلم شي حلمه، ياك ما هو اللي شاف الرؤية. هو البارح السلطانه فاقت في نص الليل كتقول فيا الجوع. حسين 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 سلطانه. نمشي نشوف بحال السلطانه اللي حسين. اعطيك يا حسين خلعتيني. Die ist gerade aufgewacht aber. مسكين كان عاد ناض من النعاس، ماشي مشكل مسكين. Ich habe dir. زيد. Ich wollte das eigentlich geben. Ja, ich weiß. Wallah. Aber ich habe das alles gut gemacht. Meine Mutter ist glücklich. Danke schön für dein Geschenk, aber du bist mein Geschenk. Ich wollte, dass du mal ein bisschen mehr Schminken hast. Du hast immer, nimmst immer vom Wasser, aber ich will, dass du dein eigenes Sachen Aber hast. ich und Wafa ist eins. Ich weiß. Hussein, Ja. ich habe sie diese Ding, Kosmetiktasche gekauft, gell? Guck mal. Und ich wusste nicht, dass du sowas holst. So ein Eins. Okay. Eins. ايوا واش غادي نقول لكم، الله يرضي عليكم، شكرا. Ja, حسين. لا ما كتبش عليها البيت. Sage. Sage. خصو لها ها هي البريله. هاي ماما كاين شي Sadaka? صدقة صدقة. صداقه ها was? Nein, was heißt das? Geschenk? ها ليزن. Oben. Zap, zap. دب دب دب، واقيلا انا اللي المانية مشيت. Ja. Brunnenwasser. Mama. Brunnenwasser. Ja, Brunnenwasser für meine Mama. Für meine Oma. Weißt du, was bedeutet das? Nee. Nee? Ein Sadaqa für immer. Gut. Alhamdulillah. الحمد لله. Zu verstehen oder zu nichts verstehen? تنوت عاودي عاودي. Zu verstehen? لا ديرها نتاع دوك سميتهم البنغلا. شكون هو؟ دوك الناس اللي كيجيو من افريقيا كيجيو عاد كيبداو في اللغة كيتعلموا يقول ما عرفتش انا اليوم. Du nix verstehen ولا بيس Ja. nix verstehen. Du nicht verstehen? Ich Doch. nichts verstehen. Und Sultana hat Oh, dein Getränk. Nicht Auch gut. Viel Kosmetik, Kosmetik. Viel Frau ist hübsch. Sehr hübsch. Guck mal. Ja. Ohne geschmink. Ohne Schminke. Ohne nix. Meine Frau ist immer schön. Ja. Super. غير مع هذيك المرة قلت له انا شوف انا ما كنديرش في راسي وما كنضيعش الفلوس، ما كنمشيش بحال العيالات نضيع أنت ما فلوس في تضيعيش. ال cosmétique. انا نضيع. ما كنشريش ال cosmétique، ما كنمشيش للكوافوره. علاش؟ حيت انا ماشي مفلسه وماشي مسرفه. شكرا لك. وناض هو قال لي انا هو المسرف. انا باه. انا اللي غادي نمشي نجيب لك. انا كان هو مسلم، انا باه. وفاء خوا ترميها صافي. هي حقا ما بغاش تنفخ لي النفاخات على قتل السق. ما درك جات وفاء دايرين عينيها. Ich hab gedacht, du hast ja 100 Luftballons. مشات Weißt du كتنزل. was? Weißt du was? Das hat nicht geklappt mit denen. Es ist schon leer. Ich hab mit meinem Mund aufgeblasen. وفاء. Ja, da hast viel Luft. Mein Mund, ich kann وفاء واش خدام عندك؟ Ja. واش الشيطان؟ Ich schwöre. انا كندير لهم. Egal, ich hab die Montage. عرفتوا شنو؟ كتنفخ النفافخ مسكينه، هذا جهد، هذا جهد على امها. كتنفخ النفافخ، كتنفخ النفافخ حتى داروا عينيها. جاياني كتقول لي امي واش تعجيتي؟ لا والله مالك تبقلتي. قالت لي تسالات هذيك، راني نوريهم هذيك باش كتنفخي. البوطة. شوفوا وفاء بغات دير لنا القنبول في الدار. التريكة واش يجمعوا لي بويسة التريكة. هادي بغات تخرج. شوفوا انتوما، نفخات نفخات وبقات هذه خوات وما كملات لهاش، بقات كتنفخ باش بفمها بقات. والله عرفت شنو نقدرش. كجات الربحه. واش الشيطان حسين خلعتيني. الكاميرا كتشوف حسين، الكاميرا كتشوف. سحاب لي واش انت ولا شربتي بكيسان. ما تزيدش فيه والو. واش السلسلة ديالو واش باقا، واش هذيك ديالو ولا ديالي؟ حسين جاب لي الذهب. اه مالك. شوفوا حسين جاب لي الذهب، كي جاكم هاد الذهب؟ لويزا. لويزا. حسين هو الذهب، الذهب كيتسالى، الذهب كيتسالى. حسين بقى فيه الحال من جا ولقى الكشيك ديالو تفرزع. لقى كلشي مشى. معايا انا. دار فيه، شوفي. عرفتي فيه قصير. علاش ما فيه يخسونيش؟ لقى قال ويلي هادو ردوه بحال طاحوا عليه دوك اش كيقولوا Haben die لهم. Katzen aufgemacht oder? ماما. دابا هو بغى يحضر. انت راه كنتي تشخر كتبيع معدنوس والكراف في سميتو اش كيقولوا ديك البلاصه، باب برد عين ولا اش كيقولوا لها. بس مش كنسمع خر خر خر، بغا قال كيفتح معاه الهديات. خلعتيني. عرفتي ملي كتقولي لي راه كاين شي حد وما تكلمش، كنقول حسين حسين والو. تخلصي. سكت. لا ما تخرجش في الاول، ولكن ملي مشيت تما وبدا جاي كيدير ليا، قلت صافي، قلت صافي شي روح هادي جاي عندنا. جاي كيدير داك السروال بيض. دابا الجيران مشاو جبنا لنا البوليس. جاي كيدير، شوفوا شوفوا كيدير اش كنبان بعدا. سيري سيري، بان لي الراس، سيري بان لي الراس، طلعي لي الراس. اه الراس بلاتي. دابا حسين سمعت هادي تخرشيش، كتقول لي راه شي حد، يمكن حسين فاق ولا سلطانه. حسين كنعيطوا حسين حسين، ما عنده شوية الودنين تخان ما سمعناش. شوية جاي حسين بالسروال بيض نتاع الختانه، قلت صافي شي روح هذه اللي جاية. قلت لها صبري صبري انا نشوف. طليت هو يبان لي وانا قلبي ترفع، قلت صافي شي روح هذه اللي جاية تقول لنا شكرا. التريكة تاعك. ضحكتيني والله. حسين بغيت تقتل لي امي مسخوط. انا بغيت تخلعت مني. بالسروال ابيض. انا بغيت تخلعت. وكيدير لك مشات ثقيلة عليك نتاعتي. مشيت فيها غبرة حسين، مشيت فيها. شوف فيه. انا اللي مشيت فيها، ماشي انت اللي مشيتي فيها. سلطانة hat gekauft allein. Sultana, ja. Allein والله زاك والله. ما قدرتش يقول لك والله حيت الجو. ماشي حلف، عارف راسي حلف عشان 3 ايام. حسين بغيت. المهم الله يحفظكم ليا، جيو عنقوني بجوج. انا ما بغيتش نجي عندك. وسليطينا. انا سوف ابان. غادي ندرق لك الرويس غير هادشي. متاكده؟ آه الله اعلم. Nein. الله يحفظك ليا، الله يحفظك ليا، الله يحفظك ليا، الله يحفظك ليا، الله يرضي عليك. اش كنت كنقول لك دائما؟ كنقول لك راه اللي الجبيهه، النبي صلى الله عليه وسلم كان كيبوس بنته في الجبهة وفي القلقوله د الراس وفي اليديه وفي الحنيك. لا ما حنا كيحمر ولا. مسكينه راه فيك النعاس حيت ما نعستيش وبقيتي سهرانه. عرفتي وفاء شي حاجة اللي درتيني ما عمري ننساها. ايش بغيت علاش وجدت انا هكا؟ سبحان الله العظيم، والله العظيم. شوفي غير دير الخير وكل حلال ولا كيخرج فيهم الحلال. والله. شوفوا ولا كيخرج فيهم الحلال، يخرج فيهم الخير. اش تقولي انا براسي مشيت؟ سكرتونا دابا. انا بكينا شوية وفرحنا شوية والحمد لله. مازال عندي بزاف تاع الامنيات، كنطلب الله يحققهم ليا حتى انا فيهم غير الخير ان شاء الله. ماما اي حاجة تمنيتيها خارجية. غادي يحققها لي ربي، انا تايقه في الله تعالى، حيت بزاف د الحوايج حققهم لي ربي كنطلبهم. شكون شرب داك الكاس؟ انا شربت. ما دختيش؟ لا، شوي وخلاص. الصوت. دابا الدفوع ديالي هذا، ياك؟ انا. وشوفي وفاء، اش غادي نقول لك بنتي؟ الله يرضي عليك دنيا واخره، الله يرضي عليك دنيا واخره، الله يرضي عليك دنيا واخره. جبتي لي البكا وجبتي لي الفرحة وجمعتيهم لي كاملين. ربي، ها وين الشيطان؟ شبعتينا Überraschung. حيدي لي ال manteau، حيدي. اوه، شدي هكا ماما. شوفوا تبارك الله هذا الشيء، شوف فين جابتني الحبيبة ديالي. صافي، تبارك الله شوف شحال زوين. شوفوا شوفوا شوفوا، واعر. شكرا وفاء. نحيد الصبيبيط ونمشي لهيه اختي ونبرع راسي. شوفوا شوفوا هاد الزيونات، شوفوا. اي والله يرضي على لاله فيفو، الله يرضي على الكبيده ديالي. دارت لي ثلاثة نتاع، شوف، ثلاثة ولا اربعة اللي دارت لي نتاع المفاجات، نتاع les cadeaux اللي دارت لي. دارت لي cadeau ودارت لي هاد البيديكور، جيت هنايا درتو وغسلت لي الشعر. ما كانش قالت لي في الاول غير البيديكور اللي غادي نديروه، وفاش جيت فاجاتني عاوتاني بماساج وغسلوا لي الشعر ديالي وداروا لي ماساج للشعر ديالي. ايوا دارت لي ال cadeau الكبير اللي هو فرحني بزاف وبزاف وبزاف وبزاف، هو هذيك الصدقة الجارية لامي. الله يجعلها لها ان شاء الله، توصل لها بالجنة والرحمة والمغفره، والله يجعلها تنفع ان شاء الله بكل قطرة نتاع الماء شربها طاحت في حلق شي انسان ولا حيوان ولا دابة ولا كيف ما بغات تكون. الله يجعلها الام ان شاء الله بالجنة والرحمة ويجعلها بالحسنات ان شاء الله يا ربي. والوفاء حتى هي مسكينه اللي دارتها، ونتقاسموا الاجر كاملين، والاجر الكبير لامي ان شاء الله الرحمن الرحيم يا ربي يامين. شوفوا نقول لكم صراحه، راه خصكم تعلموا لولادكم هكا، علموهم من الاول، علموهم حب الوالدين ووالدين الوالدين، علموهم حب العائله، علموهم حب فعل الخير. ما تعلموش لولادكم غير حب الفلوس، غير حب الدنيا، علموا لولادكم حتى حب الاخره. راه شوفوا الا ما كتجلسوش وتعطيو من وقتكم لوليداتكم وتوريوهم الصلاح ديالهم اللي ينفعهم دنيا واخره، راه ما تسناوهمش بوحدهم غادي يعرفوا. راه نتوما هما اللي خصكم تشدوا بيدين هاد الوليدات باش يعرفوا الطريق الصحيح وباش يعرفوا الطريق اللي تديهم حتى هما للجنه. حيت راه اللي دار هكا، اللي كيدير الفعايل بحال هكا زوينين، راه ماشي غيتنفع بهم غير داك الميت، راه غيتنفع بهم حتى هو ويتنفعوا بهم والديه اللي ربوه على تربيه حسنه. طبعا راه ماشي غير الوالدين، راه التوفيق من الله سبحانه وتعالى كيجي، ولكن الدعاء وبنادم يدير المجهود ديالو والكمال على الله. ايوا المهم دارت لي ماساج زوين هذا الفلبينيه، لا ماشي فلبينيه، هي قالت لك من صبروا نقول لكم منين، من الفيتنام، فيتناميه. دارت لي ماساج زوين، والبنية اللي دارت لي الماساج كاع للراس كتر، هذيك دارت لي ماساج للرقبه والراس والدرعين وداك الشيء، تبارك الله عليها، باقا صغيرة ولكن تبارك الله قويصعه. ايوا الحمد لله. المهم الله يخلف على وفاء، الله يخلف عليها ويرضي عليها دنيا واخره، والله يصلح حال الامة الاسلامية ويصلح حال الوليدات والبنيات المسلمين. سلطانه حتى هي راه شوفوا سبحان الله العظيم، الفكرة راه كانت نتاع سلطانه. الفكرة كانت كتقول لك ماما نكبر غادي نحفر بير في سبيل الله وندير ندير ندير الخير، كتقول لك هادشي. وعاوتاني كانت كتدوز قدام شي صالون وكتقول لي ماما غادي نكبر نخدم وغادي نبقى نجيبك ديري ال manucure وال pédicure هنايا، يعني صاوبوا لك ضفيراتك وهذه وهذه. دائما مسكينه فين كدوز كتوقف حتى كتقول لي ديك الكلمة عاد كتزيد. والله يصلح وليداتنا وليداتكم وليدات المسلمين اجمعين. المهم كنطلب من الله تعالى تفرجوا في هذا الفيديو حتى البنيات والوليدات اللي واصلين تبارك الله السن المراهقة وعرفوا باش لان كياخذوا راه شحال من ولد وبنت كيقلدوا وحدين اخرين. هادشي علاش ال social media راه صعيبة باش تخليو ولادكم يتفرجوا فيها، صعيبة لان ماشي باش تخليهم يتفرجوا فيها، باش تخليهم بوحدهم يتفرجوا فيها، حيت لي ماشي كلشي كيشد حوايج زوينين اللي ينفعوه، راه الاغلبية كيشدوا غير داك الشطيح والرديح وداك التخربيق اللي يضرهم وما ينفعهم. صافي المهم وخرجتني بنتي هنايا، فاش خرجنا قالت لي ماما اذا من بعد هادشي شنو خصك تعمري الكريشه. قلت لها يلاه نمشيو. قالت لي فين غنمشيو؟ قلت لها فين ما عجبك. المهم جابتني هنايا واحد الساندويتش زوين عند هاد السيد اللي في ال Nordwestzentrum، زوين تركي ولكن عنده الخدامة كيخدموا زعما مزيان، كيطيبوا داكشي مزيان. المهم دارت لي هنايا ساندويتش، وهي ساندويتش ال frites، وخدينا واحد فانطا ولا المهم مشروب. ما كنبغيش انا المشروبات في حقيقة، كنهرب منهم، راه ما كنشربهمش غير الا شي مرة شي لقيطه خرجنا انا ووفاء كتقولي خذي لك غير خذي وحيده ما عندها ما دير لك ولا واحد ما عنده ما يدير لك. ايوا المهم خدينا هاد الساندويتش زويون في الحقيقة بالدجاج. هي بالدجاج وانا بالدجاج، وكتكون فيه les sauces زوينين اللي كيديروا، وكيعطوكم معاه كما شفتوا هاد الشبيكه نتاع الفريت وكيتشوب ومايونيز. وسبحان الله ديما عامر، ديما عامر هاد المحل، ديما عامر. عنده ساندويتش في الحقيقة زوين، عطاني الساندويتش كله complet هكا، قلت له قسموا لي على جوج كندير ناكلو، قسموا على جوج باش ناكل نصيص، وإلا ما قديتش نكمل نصيص الاخر نديه معايا. هذا ما كاين. الله يخلف على بنتي العزيزة، والله يرضي عليها، والله يعطيها حتى يغنيها، الله يعطيها حتى يغنيها. وخذوا القدوة من بحال هكا، من البنات اللي كيكونوا مرضيات والوليدات اللي كيكونوا مرضيين، وما تاخذوش القدوة من هادو اللي كيخسروا الهضرة في السوشيال ميديا وكيضيعوا.